بسم الله الرحمن الرحيم لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا
Galak karawin na. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الذي له ما في السماوات وما في الأرض جدي ألا إلى الله تصير وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا Rachel. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا Cool. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في Ada. وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت بسم الله الرحمن الرحيم
وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم بقوة عند ذي العرش مكين وما صاحبكم وما هو بقول شيطان رجيم إن هو إلا Terus